ام دهل ما يونس نفسه بالحياة. والله والنبي لك والله جريمة تخلي درهم ورث. لك ونس نفسك، اي ورث لا تخلي بحياتك. هاي مردودة على كل احبابي واصدقائي التجار. علي من تخلي ورث؟ لك متع حياتك وتونس وفرفش، لان اول تالي ما تالي يجوك مرة واحدة حتى بالعيد ينسوك. شلم بلم. ايوه سيكا ميكا سيكا ميكا. اكو اكله لحد الان ظلت ببالي ستيك سيدني، اليوم لازم اكلها وابو العبد ما يعز شي علي. ستيك سيدني ظلت بهذا الدماغ. يلا ذوق الماي والجاكوزي الزين وراي وش عندنا؟ والله نلعب.